السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي راح نشرح لكم بالضبط كيفاش تخلي الكليون تاعك يدير فيك كونفيونس. سيرتو اذا كان انت ولا انتي راكم تشوفوا في هذا الفيديو تقدموا اي كوميرس وتبيعوا الملابس اونلاين سواء رجال ولا نساء. وسيرتو الا كان ديروا لا برودكسيون لوكال في الفيتمون، تما تخيطوا الموديل تاعكم عند لاتولي وتبيعوه اونلاين. راح نعطيكم كاع لي سيكري على الكليون الجيريان كيفاش راه يدير عملية الشراء تاعه اونلاين في الوقت الحالي اللي رانا فيه في الشهر الحالي وفي هذا العام تاع 2026. مالا تبعوا معايا هذا الفيديو حتى الاخير، راح نعطيكم كاع الادوات اللي لازمتكم باش تكون عندكم مبيعات ان شاء الله. سيرتو راهو جاي العيد، مالا فريمون راح تحتاجوا هاد الادوات. مالا تبعوني حتى لاخر الفيديو وان شاء الله تخرجوا بفائده كبيره ان شاء الله. اول حاجه اللي لازم نقرأ عليها ولا لازم تكون عندنا معلومات عليها اللي هي كيفاش هاد الكليون راه يدير شراء اونلاين. نبداو باول حاجه اللي لازم نفهموها، ولا الفكره الجوهريه اللي لازم على كل تاجر الكتروني في الملابس يكون فاهمها، ان الزبون الجزائري دروك الوقت اللي رانا فيه ما رجعش يشري اللبسه برك. قبل 5 سنين 4 سنين الناس كانت تشري عادي باسكو ما كانش كاين بزاف لي زي كوميرسون ولا البيع اونلاين، ما كانش كاين بزاف فريمون. كان كاين الحوانيت، الناس تروح للحوانيت ويشرو. دروك الحانوت، التجار، الورشات كاع راهم يبيعوا اونلاين، تما رجع بزاف لا بوبليسيتي ولا الاعلانات ولا الترويج للبيع الملابس اونلاين في الجزائر. على هذا الكليون الجزائري دروك رجع يشري من عند واحد يدير فيه كونفيونس، اللي راح نهضروا عليها بزاف هي الثقة. رجع يشري من عند واحد يطمئن نفسيته، تطمئن باللي غادي كي نشري من عند الفلان ولا من عند هذا الانسان ولا غادي نشري عليك نتايا راح نطمئن باللي راح توصلني واش شفت عندك، توصلني كيما شفتها في الفوتو، كيما شفتها غادي توصلني. على هذا راح نقول لك كيفاش الكليون الجزائري راهو يخمم قبل ما يشري. الزبون الجزائري في هذه المرحلة هذه ولا في هذه الرحلة اللي هي من التليفون يشوف لا بيبليسيتي تاعك حتى لي ريكوبيري لا كوموند تاعه، راح يفوت على 6 حاجات. اول حاجة يشوفها انه يتاتيرا للفيديو تاعك ولا للمنشور تاعك، تما غادي لازم تهوكيه. اول حاجة لازم ديرها انك تهوكي هذاك الانسان ولا الزبون تاعك، تهوكيه بإن فيديو صح. ومن بعد في لا فيديو تاعك لازم يكون الموديل يعجبه، تما سوا لي ديتاي لي فيه ولا طريقة التصوير ولا القماش تاعه ولا يعجبه فريمون. ومن بعد كي يعجبه هنا ما راحش يدير قرار شراء، راح يسقسي 4 كيسيون يجو في مخه. راح يسقسي اسكو نقدر ندير كونفيونس في هذا الانسان، اسكو راح تجيني كيما شفتها في الفوتو، واسكو المقاس القياس تاعه لاطاي غادي تجيني كيما لاطاي تاعي. ورابع حاجه اللي هي انه ما يندمش. بزاف حنايا من داك نشرو كي تلحقنا البرودوي ولا كي تلحقنا هذيك الحاجه اللي شريناها نندموا عليها. على هذا اذا كان المحتوى تاعك اون جينيرال، سواء لي فيديو كرياتيف تاعك في سبونسور ولا سواء في لاباج تاعك انستغرام ولا فيسبوك ولا تيك توك، لازم يكون فيها هاد الاسئله. اذا كان ما جاوبتش على هاد الاسئله في المحتوى تاعك ولا في لي فيديو تاعك ما راحش يبعث لك ميم با ميساج، تما ميم با يسقسي على البري ما راحش يبعث لك. بعد ما فهمنا الفكره الجوهريه اللي لازم علينا كل واحد يكون داخلها في راسه، نروحوا للخطوه المواليه واللي هي حقيقه السوق الجزائري. الزبون الجزائري رجع يثق في الفيديوهات الحقيقه اللي يكونوا فريمون سامبل كتر من اللي يدير كونفيونس في لي فيديو ستوديو تشوتينغ. ركز معايا مليح، ستوديو تشوتينغ علاه؟ باسكو اغلبيه الناس راهم يخدموا نفس الطريقه وعد لي مام ستوديو تشوتينغ تقريبا. على هذا رجع
الكليون هذا يبغي حاجه ناتوريل ماشي غير ستوديو شوتينغ باسكو كره منها بالبزاف، ورجع ما يديرش فيها كونفيونس. دوك نقول لكم علاه. ورجع يثق في الناس اللي توري القماش والتفاصيل الخياطه والموديل تاعك اكثر من اللي يدير ثقه في العارضين ولا لي مانكا اللي تقعد تروح وتولي على المرايه في الاستوديو شوتينغ. هذه حقيقه تاع زبون جزائري. رجع يثق في التجربه الحقيقيه، يحب يشوف الموديل تاعه في ستيل دو في. تما الموديل تاعك اذا كان فريمون يمثل الفئه المستهدفه تاعك ولا يوري توري نتايا الموديل تاعك في ستيل دو في تاع هذاك الكليون، راح يدير فيك كونفيونس نورمال. تسمى بطريقه سهله يقدر ولا تقدر نتايا تخلي الكليون هذا يدير فيك كونفيونس. تسمى انك تستعمل دي فيديو سامبل يزرع الثقه في الكليون، انك توري القماش والتفاصيل تاع الخياطه واللي ديكوب، يعني التفاصيل يعني الكم اليد والرقبه وكاع اي حاجه اللي ينتبه لها عين الكليون لازم توريها له. وايضا لازم تخليه يشوف التجربه الحقيقيه تاع الموديل تاعك. هادو 3 صوالح يخلوا الكليون يدير فيك كونفيونس. وعلى هادو كاع لان السوق الجزائري دروك حاليا رانا داخلين على رمضان والعيد، الصور اللي فيها والفيديوهات اللي راهم في المارشي ولا في لي سبونسور رجعوا غير حقيقيين. رجعوا الناس يستعملوا الاي اي بزاف في لي فوتو في لي فيديو. رجع المحتوى مسروق، الناس اللي هم يدخلوا دخلاء على التجاره الالكترونيه في الملابس رجع يخونوا لي كرياتيف منه من على الناس تخدم صح. رجع يجيبوا لي كرياتيف من الخارج ويديروا بيهم سبونسور، والناس كدير كوموند عليهم ولا كدير كوموند على هذا الانسان اللي راه سارق لي فيديو، يبعث له دي برودوي لوكال وماشي مخيطين بيان. هنا الكليون ما رجعش يدير ثقه في هاد لي فيديو. رجع لو كان تريماركو الناس بزاف يقولوا لكم بعثوا لنا دي فيديو ريال صح. هذه بالنسبه الاولى. حاجه الزوجه استديوهات التصوير كلهم رجعوا كيف نفس الديزاين نفس المشيه نفس لي ماركات تقريبا. والناس اللي ما تبيعش صح راهي تخدم بيهم. تما اي واحد اسكرو ولا ما راش يبيع صح دي برودوي مخيطين بيان وقماش تاعهم شباب ولا راه يستعمل لي ستوديو شوتينغ ايضا. تما اذا كان لي كليون تاعك نتايا تضروا مقبل من لي ستوديو شوتينغ راح اوتوماتيكمون غير يشوفوا الفيديو تاعك في ستوديو شوتينغ راح يسكيبوك. ما راح تربح كونفيونس تاعهم، ما راح تربح مشاهدات، وراح ترمي دراهمك باطل في سبونسور صح. السراقين رجعوا يستعملوا نفس الصور ونفس الفيديوهات خصوصا على اللي يخدموا صح. تما هنا هادو السراقين الله يسمح لهم رجعوا يستعملوا نفس الصور نفس طريقه التصوير نفس لي ستوديو شوتينغ. وهذا اثر عليكم انتوما اللي راكم تبيعوا حاجه دو كاليتي وصح فريمون حاجه دو فينيسيون، يعني فينيسيون تاعها شابه. تما اذا كنت راك تستعمل نفس الطريقه تاع الناس اللي يسرقوا راك تاثر على روحك بطريقه غير مباشره، وطريقه مباشره نقدر نقولوها باللي الكليون غير يشوفك راح يسكيبيك. تما المخ تاع الكليون تاعنا رجع يقول كل ما كان الشيء احترافي بزاف رجعت الثقه تاع الكليون تاعنا تنقص. نروحوا للنقطه الثالثه اللي هي واش راح يبحث عنه بالضبط. الكليون تاعنا واش راح يحوس بالضبط. الكليون راح يهمه كيفاش القماش داير، اسكو المقاسات حقيقيه. رجع يشوف الموديل تاعه تكون في حركه يعني توريه في ستيل دو في تاعه. رجع يهمه التفاصيل تاع لو برودوي لي ديكوب تاعه وكاع. ورجع يثق في انسان صادق سواء في الفوا اوف سواء في لا فيديو تاعه. تما هنا واش لازم لنا في المحتوى تاعنا يكون باش نربحوا الثقه تاع الكليون تاعنا. لازم تكون لقطات قريبه من اليدين ولا الاكمام والحركه. لازم يكون القماش تاعك يتحرك باش يشوف الانسيابيه تاعه، يشوف لا كاليتي تاع القماش. الطول والوزن الشخص اللي لابس. تما انت واش راك تستعمل في المانكا في الفيديو تاعك لازم يكون يشبه الفئه المستهدفه تاعك. تسمى المانكا اللي راه في الفيديو تاعك راهي اتيري الناس اللي يشبهوا للمانكا صح. هنا الفيديو لازم يكون فيه حركه بزاف. تسمى لازم تكون انسان يتمشى
يريح يدور. لازم الكليون تاعك توريه البرودوي تاعك من كاع التفاصيل، في الجنب، في الظهر، من القدام، كيفاش يتمشى، كيفاش يريح. هاد صوالح يخلوا الكليون يثيق فيك. صح. عندك تاني التفاصيل، عندك تاع الرقبه، عندك الاكمام، عندك مام تفاصيل تاع الخياطه لازم يكونوا في المحتوى تاعك. لازم المحتوى تاعك يكون كلام عفوي بلا تمثيل، ما تزيدش عليها بزاف. لازم انت تكون ناتورال وتكون حقيقي وتكون عفوي. هنا المحتوى تاعك راح يجيب لك الناس دير فيك كونفيونس. العقد النفسيه الكبرى عند الزبون اللي يشري اونلاين اللي هي المقاسات والعطاي. صح. تما انا اكبر خوف تاعه اسكو تجيني كبيره ولا اسكو تجيني صغيره ما تجيش عليا، ويندم بيان سور. هنا لازم نتايا في لي زوفر تاعك ولا كي تكون تكونفيرمي ولا كي تكون تسويفي لا كوموند تاعك انك تعطيه ضمانات انك اذا ما جاكش دير له لي شونج، اذا كان الحق وما عجباتش دير له لي شونج. لازم نتايا تخلي فريمون الكليون تاعك يدير فيك كونفيونس، وهذه تلعب على مستقبلا. تسمى ماشي غير فتره صغيره، تلعب على مده كبيره. الا كانت راح تسكيلي وتزيد ديفلوبي في البيزنس تاعك ولا في البراند تاعك. هذه هي النقطه الثالثه. النقطة الرابعة اللي هي قرار الشراء في الجزائر رجع قرار عاطفي ماشي منطقي. لكم فهمكم عليه. الزبون ما رجعش يقول هاد اللبسة شابة لازم عليا نشريها، يقول باللي هاد اللبسة نقدر نبان بها مليح قدام الناس وهل تصلح للاحتياج تاعه. تسمى رجع يشري الصورة الاجتماعية تاعه، ما رجعش يشري غير لبسة برك. صاي. هنايا دوك نفهمكم اكثر. الناس كي تشري اللبسه تاعك سيرتو مثلا في العيد، اذا كانت تبي حاجه تاع دار ماذا بك في المحتوى تاعك ولا في الكرياتيف تاعك تبين صح للكليون تاعك ان هاد اللبسه هذه راح توالمه في اللمه تاع رمضان في الدار، راح توالمك كيفاش غادي تريح، كيفاش الناس تسلم عليه، كيفاش غادي تبان، تبين له هادو لي ديتاي. صاي. تسمى هذا هو الاهتمام تاعه وهذا هو الاحتياج تاعه. راه جاي العيد يحتاج حاجه تاع برا ولا يحتاج حاجه تاع الدار، على حساب نتايا البرودوي تاعك وعلى حساب النيش وعلى حساب لمن راك تبيع. لازم تبين هادو تفاصيل للكليون تاعك في لي فيديو تاعك، سواء في المحتوى ولا في لي فيديو كرياتيف تاعك. صح. ماذا يعني هذا لك انت كتاجر؟ المحتوى تاعك لازم يجاوب قبل ما هو يسقسيك. تسمى المحتوى تاعك لازم يكون فيه جواب للأسئلة تاع الكليون تاعك. لازم تبين القماش مليح، لازم تبين المقاسات الواضحة، لازم تعطيه مقاسات واضحة تاعك. بايزوم الطول والعرض تاع المانكا هذه شحال، البرودوي تاعنا شحال يلبس، لاطا يتلبس من الطول الفلاني للوزن الفلاني. لازم يبان الشخص على حقيقة تاعه، تسمى ما يتصنعش بزاف. لازم تبين الصدق في المحتوى تاعك. هنا راني شرحت لكم 4 نقاط اللي لازم تديرهم ولا تفهم بهم الكليون تاعك باش يدير فيك كونفيونس. راني فهمتكم سلوك الزبون الجزائري في شراء الملابس اونلاين حاضر، يعني في الوقت اللي رانا فيه دروك. لو كان تقيس واش هضرنا دروك، تقيسها عليك نتايا كي تبغي تشري اونلاين، تلقى واش هضرت لكم دروك حقيقة على المارشي الجيريان بالضبط بكل تفاصيله. هنا لو كان طبق واش هضرت لك دروك في هاد لي فيديو، راهي عبارة عن فورماسيون، يعني راه عطيتك بالك اكثر من 10 دقائق معلومات اللي لازم انت تطبقهم في البزنس تاعك ولا في البراند تاعك ولا في الكرياتيف ولا ما في المحتوى تاعك. هذا واش لازم تطبق باش تخلي الناس يديروا فيك كونفيونس. مثلا لينا لايف ستايل اللي عندهم دي براند طالعين، هما خلوا لي كليون تاعهم ولا الجمهور تاعهم يديروا فيهم كونفيونس، على بها اي مشروع يديروه يلقوا المتابعين تاعهم. تما هما يخدموا بالبيرسونال براند باش تزرعوا الثقة تاع الناس فيهم، من بعد يمولوا بها المشروع تاعهم. هنا انت واش راح تدير؟ راح تخلي المشروع تاعك ولا لي فيديو تاعك ولا المحتوى تاعك تبني به قاعدة جماهيرية يديروا كونفيونس في الاسم تاعك ولا في البراند تاعك ولا في الكرياتيف تاعك. تما كيما راك تبان لهم بكل خطره، خاصهم تخلي الناس يديروا فيك كونفيونس. تما كي تربح لا كونفيونس تاع الكليون راح تجي عليك ساهل باش تبيع له، راح تجي عليك ساهل باش تقنعه في البري، راح تجي عليك كاع
واش يجي مور انك تربح الثقه تاع الكليون تاعك، راح تربح الماركتينغ ولا تربح التسويق تاعك على امد طويل. تسمى هذه الحاجه هذه غادي تخدم عليك، ماشي غير دركا، تخدم عليك مام مستقبلا. تبع معايا مليح. اذا كان كملت لا فيديو حتى الاخير راح نعطيك اوفر على واش هضرت لك دروك. هذه سيتون فورماسيون رانا نخدموا فيها، هاي ليك فورماسيون سموها الحل النهائي لكل مشاكل التاجر الالكتروني حرفيا الجزائري في الملابس في 2026. هام ليك المواضيع اللي راح نهضروا عليهم. راح نهضروا على المشاكل و15 اداه اساسيه اللي راح تخليك تاجر الكتروني ناجح في المجال الملابس في 2026. سيتو راه جاي العيد صح. هنا هضرنا على النقطه الاولى اللي شرحت لكم فيها على السلوك الكليون، كيفاش تخليه يدير في كونفيونس. بعدها غادي نهضروا على اتجاه السوق، نهضروا على كيفاش تحضر الجمهور تاعك ولا الباير بيرسونا ولا الفئه المستهدفه. راح نهضروا على حل كيفاش تخير الموديل تاعك وتستيه. راح نهضروا على مشكل التصنيع، الحل تاعه كيفاش تصنع صح. وراح نعطيك ميم لي سورس، نعطيك لي زاتولي، نعطيك القماش، نعطيك لوازم الخياطه، نعطيك وين تلقى لومبالاج، ونعطيك وين تلقى الباكاجينغ، نعطيك كيفاش تصور، وين تصور، نعطيك كلش كل ما يخص المصادر باش تصنع ان برودوي في الجزائر. راح نعطيهم لك دروك. راح نشرح لك، نكمل لك الشرح ونعطيك لوفر كومبلي. نعطيك كيفاش تسوق جديد، كيفاش فهم الخوارزميات الجديده، كيفاش تخدم الهوك في الملابس ويجيب لك نتيجه وتهوكي بزاف ناس باش تخلي الفرصه تاعك تبان، ولا باش كي دير الاعلانات تاعك تجيب نتيجه مليحه. نعطيك 10 انواع محتوى اورغانيك اللي يجيبوا لك لي فيو متابعين اورغانيك ما يعاونوك في الات. نعطيك كيفاش دير ات الناس اللي ما تعرفش دي سبونسور، ولا كيفاش تورمي الكونت تاعك خاصه في الملابس كيفاش ديره. نعطيك كاع لا ستركتور. نعطيك كيفاش دير اذا كنت ما تبغيش تبان ولا انت ما تبغيش تباني، نعطيك كيفاش تصوري ولا تجيبي ريزولطا بلا ما تباني، كيفاش تخدمي لي كرياتيف تاعك ولا كيفاش تخدمي لي كرياتيف، كيفاش تبيع للكليون في لي ميساج، يعني كيفاش تكلوزي الكليون يشري عليك، كيفاش دير الاناليز الحمله الاعلانيه تاعك ولا لي فيديو اورغانيك تاعك. ونعطيك الشرح كومبلي على الاداه الذكاء الاصطناعي اللي بيها راك عندي هنايا في الفيديو هذه، ريبونديت لك في الريل وبعثت لك في البريفي، وراك بيها راك عندي هنايا. نعطيك اللوفر تاعنا واش هو. اذا كان انت حاب تربح هاد لا فورماسيون مجانيه فقط، رانا دايرينها فقط ل50 شخص ولمده 5 ايام. تسمى حسب 5 ايام يحبس هاد اللوفر فقط ل50 شخص اللي يشترك معنا دروك راح يربحوا هاد لا فورماسيون كومبليت اللي فيها اكثر من 3 ايام، تربحها مسجله وايضا راح تكون لايف، الشرح لايف، وراح تربح معاها متابعه في الواتساب. انا شخصيا راح نتابعك في الواتساب. واش راح نعطيك معاها؟ راح تشترك معنا في لو جروب في اي بي باش تربح لا فورماسيون. تسمى تخلص اشتراك تاع يجمعنا في اي بي اللي فيه كامل المصادر اللي تحتاجهم باش تصنع برودوي. عندك لي كونتاكت تاع الورشات كيما راكم تشوفوا هنا، الا راك في الجي ولا في الغرب ولا في الشرق كاين ورشات كاع كيما راكم تشوفوا هنا. كاين اكثر من 400 ورشه بلي كونتاكت تاعهم. ايضا كاين اكثر من 60 فورنيسور تاع قماش راكم كيما راكم تشوفوا هنايا بلا باج تاعهم فيسبوك ولا بلي كونتاكت تاعهم تاع الواتساب. لوازم الخياطه المرسوري، تحتاج قفله غالون اللي تحتاجه، افضل مرسوري في الجزائر سعر ويديروا توصيل. هادو هما باكاجينغ لومبالاج كاين عندك مام مصادر يقدروا يساعدوك. عندك مجموعات تاع الترك ومن بعد نشرح لكم كيفاش تستعملوهم باش تلقوا لي برودوي اللي غادي يخرجوا قبل لا سيزون بشهر شهرين. هذه الجروب هذا هو عباره عن جروب تاع سورسينغ. تما باش تصنع لو برودوي تاعك تحتاج هاد لو سورسينغ. تما كي تخلص اشتراك مره واحده اللي يجمعنا في اي بي بسعر تاع 450 دينار راح تربح لا فورماسيون هذه كاع كيما راكم تشوفوا هنايا. لا فورماسيون هذه كاع غراتويتمون. واش نزيدك واش راح تربح متابعه في الواتساب صاي، تربحها مسجله واون لايف. وراح نزيد نعطيك شهر غراتوي بقيمه $30 في اشتراك شهري تاع
الاداه تاع الذكاء الاصطناعي، تما تربح اشتراك شهري باطل قيمته $30. راح نعطيك تام تاع شوبيفاي لي كونفيرتي بيان يجيب نتيجه بيان بقيمه $350. بعد هادو 5 ايام ولا بعد 50 شخص، اشتراك تاع 50 شخص اللي راح يدخلوا يخلصوا اشتراك تاع يجمعنا في اي بي ويربحوا معانا لا فورماسيون هذه، بعد ما يكمل العدد تاع 50 شخص ولا 5 ايام هادو، راح يروح هاد الاوفر هذا ولا هاد العرض راح يروح، راح تولي لا فورماسيون بايونت والجروب تيليجرام بايونت، بصح راح تقعد تربح الاشتراك الشهري تاع الذكاء الاصطناعي $30، وتربح ايضا متابعة شخصية معايا في الواتساب لمدة شهر، وايضا راح تربح تام تاع شوبيفاي بسعر تاع $350. اذا كان فريمون راك حاب تدخل معانا في يجمعنا في اي بي وتربح لا فورماسيون مجانا مسجله ولايف، وتربح معانا شهر في الاداة الذكاء الاصطناعي، وتربح مام تام تاع شوبيفاي، راح نخلي لك رابط تحت هذا الفيديو، ولا تواصل معايا في الرقم الواتساب اللي غادي نكتبه لك هنايا، راح نبعث لك كامل تفاصيل كيفاش دير الدفع وتخلص وتدخل معنا ان شاء الله قبل ما يكمل هذا العرض. نتلاقوا داخل في هذه لا فورماسيون ان شاء الله بعد 5 ايام. السلام عليكم.